ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. وبعد، الحمد لله الذي جعل الزواج سنة لهذه الأمة وأعف به شباب هذه الأمة، ونسأله تبارك وتعالى أن يجعل هذه الزيجة زيجة مباركة وأن يبارك في الزوج والزوجة ويسهل على جميع شباب المسلمين. نبدأ العقد إن شاء الله. أمسك يده. ولي الزوجة. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد زوجت وليتي أغدار الخضر إبراهيم الشفيع إلى موكلك الشفيع الحاج إبراهيم على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصداقة المتعارف به بيننا. وأذنت لمن يشهد والله خير الشاهدين. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد قبلت زواج وليتك أغدار الخضر إبراهيم الشفيع إلى موكلي الشفيع الحاج إبراهيم الشفيع على كتاب الله وسنة رسول الله وعلى الصداقة المتعارف به بيننا. وأذنت لمن يشهد والله خير الشاهدين. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجعل حياتهما رغدا. اللهم لا تجعل عيشهما كدا. اللهم وسع عليهما. اللهم أنزل عليهم الخير صبا. اللهم حصنهما وجميع شباب المسلمين وزوج لجميع أبنائنا وحصنا جميعا من الفواحش والفتن يا رب العالمين. وبارك لهما جميعا ولأهلهما وزويهما. اللهم بارك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وصية القحطاني. بالله قولوا كلما أنشدتم رحم الإله صداك يا قحطاني.